في caméra cachée رانا حكمنا sport، تفاهمنا مع ادارة الفرق باش تبعث لنا les joueurs، تقول لهم عندكم un contrôle médical. بصح كي جاو la clinique وشافهم الطبيب ودار لهم les analyses وقال لهم خرج لكم ال résultat positif تاع l'antidopage. نروحوا نشوفوا la réaction تاع les joueurs كيفاش كانت كي سمعوا بال résultat. هيا معنا نروحوا نشوفوا. يا النصري. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من الكاميرا cachée ديالنا. ال victime تاعنا تاع نهار اليوم اللاعب النصر حسين داي حراك. العاصمة المولى ربي يصونك ويحميك، المولى ربي. حراك استقبلاته زاهدة اللي كملت على الفنانين ودوكا دارت les joueurs. السي حراك ما خلاولش الوقت كاع باش يتوسوس، اداوة directement بيكاوه. اذا كان négatif تخرج هنا كاع rouge، ولا كما عندك يخرج un trait هنايا. الا ما خرجش trait رسمها رحمتك يا ربي، ولا خرج trait ابدا تهلل ولا بدا شنو؟ باش نبدا؟ تهلل. راني باش دير جيت من انترنت البارح 31 3 2018، 31 مارس 2018، انواع الشاي الغريبة والشيشه والشيشه نسيت عليها منشطات بالمصادفه. واش حراك كاش ما كاين مع شيشة وجهك تقلب؟ انا شيش 2 مليار بصح. كيفاه؟ انا شيشة دي شيش 2 مليار. انا بيبي. حبس حبس عاودها. انا شيشة دي شيش 2 مليار. انا بيبي. 2 ملاير. هذا الميكروب، هذه الكارثة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، والله غير هو يا بيجي عليه، علاه علاه يا بيجي عليه، علاه علاه ديروا ربنا. ها شيشة الميكروب درتو positif. هي قلت positif في عينك. عزمت انا نعزم انا يا بيجي عليه، يا رب العالمين عليه. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. واش راك دير فيها؟ ما تقوليش غير غبرتك. ما غبرش. ما تقدرش تعاود لي. واش نعاودك؟ نعاود فيك؟ ما نعاودكش. يا حراك انا معودها في الطعام. هكا خلاص عليا football. خلاص عليك مال، ماشي خلاص عليك. والله غير خلاص عليك مال، تعرف اللي يقول لك خلاص عليك بالسلك. انا عاودي واش داك ليها؟ يا درا كاش ما راك داير كاش stage ولا عندك كاش ديبلوم؟ انا يا ربي العالمين هذا. يا ربي. يا رب. نخدم على عائلة فيها 8 عائلات. تعالي ما تحبسها. ها؟ تعالي ما تحبسها. والله نعاود. نزيد بها. والله ما نزيد بها، والله ما نزيد بها. انا يا وليدي علاه. واش؟ ما خد روحو يا رب العالمين. سيد. واش نتفاهم معاه وخد روحو رانا كاع. اللي فيك فيه. صغير مسكين هذا، شحال عندك carrière؟ هذا وين بديت 25. ماشي انا بدا، لا لا كان سنة واحد نشهدو. لا لا لا. سيد تفاهم معاه ثاني، تفاهموا شوف. واش نتفاهموا انا كاع؟ لا لا. بين الناس. انا بغيت نفتخر بك، اسمح لي، كي نشوفك في التلفزيون يندو بالك عفسه شابه، ما يبايش انا تتعلم على رونالدو، تتعلم على ميسي، تتعلم ان شاء الله يا ربي خطر. ايه مزيان السعد، ان شاء الله عروستك عندها ما تضحك عليك. لا ما صار جديدة. ان شاء الله يا ربي. دوك قلبك يخبط، ها واش عاد تبدل؟ دوك كيف تحس؟ نخمم على دارنا. خمم على روحك، داركم ماشي سنة دارهم. لا لا ما يطلعوش الطبيب. دارنا نخمم عليها. الطبيب. واش ما دار؟ ال journaliste واش جابهم دوك؟ لا في دار ما مش كيف ما يطلع حتى واحد ما دار، s'il vous plaît الله يسرك. تروحش، لا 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 لا، costume ما تروحش، لا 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 لا. Mais il n'y a pas de porteur. ما كاش، قال لكم ما كاش ما كاش. وين يجيبوا؟ يا حراق انا يهضر معاك. اعطيني واش كاين. ما نعرفش شنو كاين. اليوم هذا ما كان ماشي حاجة كبيره. لا حب joueur يعطيك déclaration، الله يسهل، ما عندي حتى déclaration. ديروا مع ال joueur. اعطيني déclaration. كي نخرج نعطيك déclaration يا محمد. يا اخو باش تعال يجوز معاك بيب ما تفهمش. خرجوا. تباسل. كسر الكاميرا محمد، حب كسر الكاميرا محمد، كسرها. راح راح راح، اخرج، راح راح، اخرج، راح راح. قدامي فرملنا شي. تروح نقول لك تروح تبعدنا. هذا ما كان، اعطيني نص دقيقة باش ما نخرجش. ما طبيعي. دكتور، شفنا اليوم الاتحادية بعث liste تاع les joueurs، واش تقدر تقولنا على هاد ال liste؟ واش تقدر تقولنا؟ تروح بعدين تعاهدني اللي تروح. نروح دكتور، نستنى. خلاص كنا docteur positif، التحاليل تاعو ايجابيه، تروح بعدين، التحاليل تاعو ايجابية، تروح بعدين. شكون حراك؟ حراك، حراك شمس الدين. عندكم واسط ميدان واسمها. والله ما حق عليك يا طبيب، علاش حطيتو هكذا face à face مع الصحافة؟ رسميا كاين؟ رسميا. مادة مخدره ولا؟ مادة مخدره، مادة مخدره، ربما شيشة ما يعرف، انا مازال نتحدثوا مع اللاعب. خلاص ريحت، تقدر تروح، تقدر تروح. ما نديرش، ما عندناش. باش يروحوا برك، انا من راسي قلت لك. ديرها ديرها، ما ديرش العقوبه، دير بلي حكمهم بلا نشيطه. هكا طبيب تكسر لي دارنا طبيب. لا لا، ابعد الشر عليهم. لا عجيب صح، ما ديرش العقوبة بلي حكمهم. déclaration. وشي وشي. يا اسلام ما تزيدش تخلط فيه هكذا، راهو الحق القمه تاع الزعف ديالو. راحوا السناوي، السناوي تحت يعطيكم. راحوا. حبيتني حبيتني حبس خطوة، راني حبست خطوة. خلاص ريحت، خلاص روح تلحق. ما تحبش ال football ما والو، هادي غير caméra cachée، وحنا نقولوا لك صحة فطورك والصحة رمضانك، ودير في بالك حاجة، واحد ما يسلك معانا. حكمتوني، بارك الله فيكم. واش تقول للناس في رمضان هذا يا الجاي؟ bon نقول الجزائرية. كانت محطوطة فوق الطابلة، ما شفتيش كي جيت رفدتها؟ caméra cachée. نسيناها هنا، كانت محطوطة فوق الطابلة، ما شفتيش كي جيت. صحة رمضانكم، ندوزو إن شاء الله رمضان صحة ولهنا كاع الجزائريين، وكل عام وانتم بخير إن شاء الله. ما تزيدوش تحكموا. ما تزيدوش تحكموا. يعطيك الصحة.